اسلم على امي واخي ديابي يبرود. ايه واسلم عليهم. عوافي، وكيفك يا دياب، كيفك يا دياب، شلونك؟ بدي اقول كيفك يا زكريا، كيفك يا اما، كيف صحتك؟ بدي انزل على يبرود انا وعبد الله موقف اسمي بلبنان تحت مشان اشتغل معه، وبدي انزل على سوريا وعم نظبط الوضع هون بكل اللاجئين بسوريا، اللاجئين بسوريا وبلبنان وبإدلب. والله ما يبارك للي وقف اسمه، الله ما يبارك للي وقف اسمه مشان سوريا. والموت موتة، وقت العالم تقول لا تنزل على سوريا، هي موتي واح.